السلام عليكم. اليوم راح نحكي عن مادة هي إحدى مواد الهندسة المدنية واللي هي اسمها جيوتكنيكال، اللي هي باختصار خلينا نعرف المادة بالأول. نحن بندرس بهالمادة خصائص التربة، أنواع التربة، هل التربة صالحة للبناء ولا غير صالحة للبناء إلى آخره. طيب باختصار شديد، طبعا على حسب علمي أغلب التربة بالإمارات هي سيلتي ساند، يعني غير صالحة للبناء عليها، وبذلك يعني لازم نطلع حلول نحكي فيها إن شاء الله بمادة الفاونديشن، كيف إنه الناس تلجأ غالبا للبايلز وأشياء زي هيك. غير هيك بالجيو تكنيكال نتعرف على منسوب الماء بالتربة، عالي واطي، لازم نعمل دي ووترينج ولا لازم نعمل دي ووترينج، يعني نشيل المي. وباختصار يعني الموضوع هذا بهالطريقة كلها هو الجيو تكنيكال. طبعا كمان نحن بناخذ شيء اسمه سيتلمنت، اللي هو إنه السيتلمنت خلينا نحكي افتر وبيفور البيلدينج. يعني لما نيجي نعمل دي ووترينج ونشيل المي من التربه ونعمل لها كومباكشن، بعدين نبلش نشتغل. لما البنايه تنبني اول شيء بصير في شيء عندنا اسمه انيشال سيتلمنت، يعني سيتلمنت صغير بالتربه، بعدين مع سنين بصير في سيتلمنت اللي هو بسموه الفاينل سيتلمنت. طبعا هذا مهم جدا لانه حنشوف هلا بالابلكيشنز كيف انه في فيلير صارت بالحقيقه بسبب اهمال هذا السيتلمنت. طيب بالحقيقه كيف بيصير الموضوع؟ انه في شركه بتكون متخصصه للتربه، خلينا نحكي انه مثلا ها هي الارض، تيجي شركه وبتاخذ شيء اسمه عينات من الارض ببور هولز. يعني خلينا نبسطها شوي، خلينا نحكي البورلز هو البايب بينزل عمقه 10 امتار 8 امتار 20 متر حسب المتطلب، بيحاولوا يغطوا كل الارض انه تكون ريبريزنتيف، ناخذ عينه من هون عينه من هون عينه من هون عينه من هون. طبعا جدا جدا مكلف هذا الشيء. وبعدين بروحوا فيها على اللاب، واللاب بيطلعوا فيها يعني انواع التربه، خصائص التربه، كم نسبه المياه، نسبه الملوحه الى اخره. وبيطلعوا خلينا نحكي قوه تحمل التربه او البيرنج كاباسيتي بسموها. وبتروح هاي التقرير للاستشاري عشان يصمم ويقرر كيف يكون الفاونديشن. راح اتكلم عن 3 مشاريع كانت اسباب الفيلير، يعني المين فيلير كان هو الجيو تكنيكال، عشان توضح الفكره للطلبه وتوضح للجميع ان شاء الله. هنستعرضهم واحد واحد. اول مشروع حنحكي عنه موجود بكندا اسمه ذا كيسينج سايلوس، وكان السبب والفيلير الاساسي انه السيف زون اللي هي المنطقتين البلب هدول كان في اوفر ستريس للمنطقه الشيدد بالنص، اوفر ستريس للسويل ادى الى فيلير ولا كراكس، بالاخير ضربوا التاورز ببعض. الفكره انه لازم تبعد التاور هذا عن الثاني، كل مشروع له مثل سيف بلب تحته لازم ما تلمس بمشروع ثاني عشان ما يصير في اوفر ستريس. ثاني مشروع هو مشروع موجود بايطاليا اسمه بيزا تاور المشهور المايل. طبعا سبب ميوله هو انه كان في ارض ما اخذوا منها بور هولز او فحصوا التربه فيها، طلعت التربه فاسده، ادى الى سيتلمنت وان سايد نحن بنسميه، مما ادى انه البرج يميل بهالطريقه هاي. طبعا هذا مثال اخير لمشروع بتركيا، انه اهميه فحص التربه قبل البناء. هاي التربه كانت مشبعه بالمي، مما ادى الى الفيلير اللي نحن شايفينه بهذا الفيديو. هذه كانت فكره عامه عن ماده الجيو تكنيكال، ان شاء الله تكونوا استفدتوا، يعطيكم العافيه.